بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دونك نستمر في درس الالين السنة الثانية بكالوريا، واليوم ان شاء الله غنتكلموا على حساب النهايات، وغيكون معنا عدة فيديوهات، كنعتقد شي 3 فيديوهات ولا 4 في حساب النهايات. غنبداو بالنهايات بساطين وغنبقاو غادي كنصعابو. اذا نبدا. النهاية الأولى ليميت لما اكس يؤول إلى 2 ديال الين 3 اكس موان 5. الوغ في هاد النوع د النهايات اللي غندير اليوم اغلبهم تحل فقط بالتعويض، يكفي انك تعوض اكس بالعدد اللي كيقول لك. اذا هنا الا عوضنا اكس ب2 فكتساوي الين ديال 3 في 2 ناقص 5 اللي هي الين ديال 6 ناقص 5 اللي هي الين ديال 1 اللي هي 0. كنعرفوا في القواعد ديال الين ان الين ديال 1 يساوي 0. الليميت الثانيه limite lorsque x tend vers moins 2 ديال ln x carré plus 2x plus e carré. La même chose, on va remplacer le x avec moins 2. فنحصلوا على ln ديال moins 2 carré plus 2 fois moins 2 plus e carré. Moins 2 carré هي 4 plus 2 fois moins 2 هي moins 4. إذا 4 plus moins 4 غنمشيو مع بعضياتهم، غتبقى ليا ln ديال e carré، و ln ديال e carré جوج كتهبط لبرا، والالين ديال او هي 1. اذا 2 في 1 2. الين ديال او وشي حاجه هي ديك الحاجه، عقلوا عليها. علاش؟ لان عندنا قاعده الين ديال اكس اس ان، داك الان كينزل لبرا كتولي ان الين دو اكس. اذا هاد الجوج غيخرج لبرا غيولي جوج الين ديال او، والين ديال او هي 1. اذا جوج في 1 هي جوج. ونمروا ليميت الثالثه. ليميت lorsque x tend vers 0 ديال ln sinus x plus racine de x plus e. On remplace le x avec 0. فغتعطيني ln ديال sinus ديال 0 plus 0 plus e وسط la racine هي e. racine de e. sinus ديال 0 c'est 0. إذا غتبقى لي ln ديال racine de e اللي هي ln ديال e puissance 1 sur 2. قلعوا على هادي racine كنحولها ل 1 sur 2. هادي كتستعمل بزاف في حساب النهايات، هنا كتبسط الأمور. راه باقا غتعاود معنا بليزيور فوا. إذا racine de e هي e puissance 1 sur 2، وكما قلنا الفوق ln ديال e puissance شي حاجة هي ديك الحاجة، إذا 1 sur 2 هنا. ليميت الرابعة. ليميت lorsque x tend vers 1 ديال ln 4x moins 3 sur 2 moins x. On remplace x avec 1 فغنحصلوا على ln ديال 4 في 1 ناقص 3 على 2 ناقص 1. 4 في 1 ناقص 3 هي 1، و 2 ناقص 1 هي 1. إذا ln ديال 1 على 1 اللي هي ln ديال 1 اللي هي 0. ليميت 5. ليميت lorsque x tend vers e ديال ln x ناقص e زائد la racine troisième ديال x. إذا lorsqu'on remplace x بال e غتعطيني ln ديال e ناقص e plus racine troisième ديال e. alors e ناقص e غيمشيو مع بعضياتهم، غتبقى لي ln ديال racine troisième ديال e. وقلنا الراسين العادية كتحول كتولي puissance 1 sur 2. racine troisième كتولي puissance 1 sur 3. إذا هادي غتساوي ln ديال e puissance 1 sur 3، وغيمشي ln مع e غتعطيني 1 sur 3. ليميت الموالية. ليميت lorsque x tend vers 7 ديال ln de x moins racine de x plus 2. je remplace avec 7. و racine de 7 plus 2 هي racine de 9 اللي هي 3. إذا غتعطيني ln ديال 7 moins 3 اللي هي ln ديال 4. ويمكن لي نسامبليفيها لان 4 هي 2 puissance 2، وداك 2 غيخرج لبرا فغتعطيني 2 ln de 2. ليميت المواليه. ليميت lorsque x tend vers e ديال ln racine cinquième ديال x cube moins 5x plus 5e. je remplace le x avec e، وغتمشي moins 5e مع plus 5e غتبقى ليا ln ديال racine cinquième ديال e puissance 3. alors racine cinquième هي 1 sur 5 وغنضربها في 3 فغتعطيني ln ديال e puissance 3 sur 5. je répète racine cinquième هي e puissance 1 sur 5 وعندي تما كوب. اذا 1 sur 5 غتضرب في 3 هي 3 sur 5، وهادشي كيساوي 3 sur 5. سامرو. ليميت المواليه. ليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال ln ديال 1 sur 2 plus x carré plus x e cube moins 1 sur 2 plus x. alors هنا فاش تكون ليميت بهذا الشكل هذا كنحسب الليميت ديال داكشي اللي داخل كل واحد بوحدو. اذا غنجي لتحت الليميت ديال لابارتي الاولى اللي كاينه في لاصوم لداخل، كاين الجمع لداخل فخصني نحسب كل وحده بوحدها.
إذا ليميت لوغسكو إكس تون فيغ موان لانفيني ديال 1 sur 2 plus x carré هي 0. هادي باينة علاش، لأن لتحت اش كيقول بلوس لانفيني، x كيقول موان لانفيني ف x كاري كيقول بلوس لانفيني، لأن موان لانفيني في موان لانفيني هي بلوس لانفيني، زيد عليه 2 غيبقى بلوس لانفيني. إذا عندي 1 sur بلوس لانفيني ال على لانفيني كتعطينا 0. ليميت ديال الطرف الثاني في لاصوم الفوق هو هذا. إذا هنا عندي ان بولينوم على ان بولينوم، عندي الفوق بولينوم فيه الاكس وتحت بولينوم فيه الاكس، فكناخد لا بلو غروند بويسونس الفوق لا بلو غروند بويسونس لتحت. إذا الفوق غتبقى ليا اكس او كوب ولتحت غيبقى ليا اكس، ونختزل بالاكس مع الاكس فغتبقى ليا او 3. والليميت ديال العدد هي نفسه. إلا كان عندك الليميت لوغسكو اكس تون فيغ شي حاجة ديال 3 راه هي 3، ليميت لوغسكو اكس تون فيغ لانفيني ديال او راه هي او، لأن هادو أعداد كيبقاو كيما هما. إذا الليميت ديال داكشي اللي داخل غيعطيني الالين ديال 0 بلس او بويسونس 3. كنعوض كل واحد بالليميت اللي لقيتها لتحت. 0 بلس او كوب هي او كوب، إذا الالين ديال او كوب اللي كتساوي 3. نوضع الليميت الموالية وغنديرو لا ميم شوز. عندي لداخل لا سوم ديال جوج ديال لي فراكسيون، فغنحسب لا ليميت ديال شاك فراكسيون، كل كسر غنحسب ليميت ديالو بوحدو. إذا هنا عندي بولينوم على بولينوم فلا بلو غروند بويسونس على لا بلو غروند بويسونس اللي هي 3x على x كوب، ونختزل ب x فالفوق غيبقى ليا 3 وتحت غيبقى ليا x كاري و x تون فيغ موان لانفيني. إذا x كاري راه هو موان لانفيني في موان لانفيني اللي هي بلوس لانفيني، دونك 3 على بلوس لانفيني، وقلنا l على لانفيني سا دون 0. لا ميم شوز الطرف الآخر تا هو بولينوم على بولينوم، فغناخد لا بلو غروند بويسونس على لا بلو غروند بويسونس، ونختزل هنا ب x كاري على x كاري، ونحول داك راسين دو او ل e puissance 1 sur 2 و راسين troisième de e puissance 1 sur 3. علاش درنا هادشي؟ باش نخدم القاعده ديال لا بويسونس a puissance m على a puissance n، يعني puissance على puissance عندهم نفس الاساس لا ميم باز، فكندير لا ديفيرونس لي زيكسبوزون فغتعطيني e puissance 1 sur 2 moins 1 sur 3. هذه قاعده في puissance تكون مضبوطه كتساوي e puissance 1 sur 6. الا حسبتي هذه كتعطيك e 1 sur 6. غنطلع دابا الفوق ونعوض دوك لي فراكسيون بلي ليميت اللي خرجوا ليا. اذا غتعطيني ln الاول 0 والثاني e 1 sur 6، غنحيد الزيرو غتبقى ليا ln ديال e اكسبوزون 1 sur 6 اللي كتعطينا 1 sur 6. ونمضوا لي ليميت الموالين، وهنا غنبدا نستخدم القواعد. فالقواعد اللي كاينين في الدرس في الليميت وخصهم يتحفظوا هما هاد السته هادو، كاينين 6 ديال الليميت خصهم يتحفظوا. وندوزو دابا لي زيكزامبل. ليميت لوغسكو x تون فيغ موان لانفيني ديال ln موان x كوب بلس 2. اول حاجه خصني نحسب الليميت ديال داكشي اللي لداخل بوحدو. اذا غندير ليميت لوغسكو x تون فيغ موان لانفيني موان x كوب بلس 2، كناخذ لا بلو غروند بويسونس اللي هي موان x كوب لان سي ان بولينوم. ايوا x كوب اش كيقول؟ موان لانفيني في موان لانفيني في موان لانفيني، موان لانفيني في موان لانفيني بلس لانفيني، بلس لانفيني في موان لانفيني سا دون موان لانفيني، ودخل عليه داك لو موان غيولي بلس لانفيني هنا. هذه طريقه. الطريقه الثانيه انه فاش تكون عندك ليميت x تون فيغ موان لانفيني ديال x بويسونس n، فشوف داك الان واش بير ولا امبير. الا كان بير لا بلس لانفيني، كان امبير لا موان لانفيني، 3 راه امبير. اذا x بويسونس 3 طون فيغ موان لانفيني، ولكن راه داخل عليه داك لو موان برا فغيولي بلس لانفيني. اذا داكشي اللي وسط الالين كيقول بلس لانفيني، وفاش يكون عندي داكشي اللي وسط الالين ها انتم لاحظوا معايا هنا اللي هو هاد الاكس، هذا الاكس هنا كيقول بلس لانفيني، فاش يكون داكشي اللي وسط الالين كيقول بلس لانفيني فراه كتعطينا بلس لانفيني. اذا هادشي اللي لداخل كيقول بلس لانفيني، وبالتالي هاد الليميت هادي كتساوي بلس لانفيني. نمروا الليميت المواليه. ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln 3x carré moins 5 plus racine ديال x plus 2. عاوتاني هنا غنقسم داكشي اللي لداخل، غنحسب الليميت ديال داك البولينوم بوحدو والليميت ديال ديك لا راسين بوحدها. اذا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال 3x carré moins 5 c'est un polynôme، فغناخد لا بلي غروند بويسونس اللي هي 3x carré. x carré كيقول بلس لانفيني ضربو في 3 غيبقى بلس لانفيني، ونحسبوا الليميت ديال لا راسين.
داكشي اللي وسط لاغاسين كيقول بلوس لانفيني، دير ليه لاغاسين غيبقى بلوس لانفيني. اذا هادشي اللي وسط الالين هنا كيقول بلوس لانفيني، هذا عندي بلوس لانفيني وهذا بلوس لانفيني. بلوس لانفيني زائد بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني. ولا كان داكشي اللي وسط الالين بلوس لانفيني فراه كتعطيني بلوس لانفيني هنا. هاد القاعده ماشي ضروري خص يكون اكس لداخل، المهم يكون الين ديال شي حاجه وداكشي اللي داخل كيقول بلوس لانفيني فراه كتعطيك النتيجه بلوس لانفيني. اذا ايغال بلوس لانفيني. ليميت المواليه limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال ln ديال 2x كوب بلس 3x على 3x بلس 4. فغنحسب الليميت ديال داكشي اللي داخل وسط ln. بولينوم على بولينوم لا بلو غروند بويسونس على لا بلو غروند بويسونس، ونختزل بالاكس مع الاكس فيبقى ليا 2x كاري سور 3. الاكس كاري باش كيقول بلس لانفيني، علاش؟ لان قلنا لا بويسونس بير x tend vers moins l'infini x أس عدد زوجي فكتعطيني بلس لانفيني، ضربو في 2 بلس لانفيني قسم على 3 بلس لانفيني، اذا هادشي يعطيني بلس لانفيني. اذا داكشي اللي وسط الالين كيقول بلس لانفيني، الين ديال بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني. وهكذا نكونوا سالينا لي ليميت اللي غنحلو اليوم، وراح نخدمنا غير بهاد لا ريغل تحت الساعه، خدمنا غير بهاد القاعده هادي. باقي دابا ندوزو على كاع لي كان الاخرين ان شاء الله في فيديوهات جايين. اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه، ولا عنده شي سؤال يخليه لي في التعليقات. السلام عليكم ورحمه الله.